أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا بقاء إلا لله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة وسراج الظلم غريب، مظلوم كربلاء يا محي الزوار يا أبو علي. ما خاب والله من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما. ولزينب نوح لفقد شقيقها، تدعو يا ابن الزاكيات الركعي. اليوم أصبغ في عزاك ملابسي سودا، وأسكبها طلات الأدمع. اليوم شبوا نارهم في منزلي، وتناهبوا ما فيه حتى برقعي. اليوم ساقوني بقيد يا أخي، اليوم ساقوني بقيد يا أخي، والشمر ألمني، والشمر ألمني، وأطفالي معي. جرت المدامع يوم شمر شمرا عن ساعده، ومتن زينب كسرا. فغدت تنادي والفؤاد تفطرا. أنعم أنعم جوابا يا حسين، أما ترى أما ترى يا شمر الخنا بالصوت ألم أضلعي. فأجابها من فوق شاهقة القنا، قضي القضاء بما جرى فاسترجعي.
حكم قضاه عليك رب المشعر، وبالسبا والضرب يا أخت اصبري، صبرا كما صبر الذي سكن الغري، وتكفلي حال اليتامى وانظري ما كنت أصنع في حماهم فاصنعي. جاوبت زينب قالت خويا أنا بعيني لباري لك أيتامك، والله أنا بعيني لباري لك عيالك، وأنا بعيني لبسكت لك أطفالك. خويا الموت لا يرضى بدالك، خويا نروح كل احنا فدالك. اجت ساعة من ساعات يوم العاشر، زينب قعدت عند جسد الحسين، بمن تحكي ويا من تحكي يا رسول الله، لو يا أمير المؤمنين لو يا الزهراء. قالت لا أريد أنتخب واحد يعرف الحسين خير معرفة. رفعت راسها إلى السماء قالت هذا الذي مرمي على التربان خديه هو اللي يا جبريل كنت تهز له مهده. شيله قبل لا ينضرب هالحال جده، وتشوف أمه ووالده وحمايل تخيل. شوف تنتخبي زينب، انزل يا جبريل على التراب رفعاه، ولا تقدر السهم الذي في قلبه طلعه، بس اريد اوصيك لكن بهونك لا تشيل وياه ضلعه، لكن بهونك لا تشيل وياه ضلعه. كافي نزف دم الذي من جروحه يسيل. بعد زينب جبريل يلي على جد نزلت بايات الكتاب، انزل على حسين بجفن لو قطعة ثياب. شلون ابيات هاي؟ يلي على جد نزلت بايات الكتاب، انزل على حسين بجفن لا قطعة ثياب، لا يبقى عاري ويسترى بس ذاري التراياب، والليل شارك بالستور من يجبل الليل. جبريل هذا حال الحسين، تعال اسولف لك حالي اليوم يوم ال11. وحدي أركب هالحرم يصعب علي، وحدي أركب هالحرم يصعب علي، إلا إذا أشبك تحتها 2 يدي.
شو تريدين زينب؟ قالت ابسط جناحك ابسط جناحك خل تدوس عليه رقية، ابسط جناحك خل تدوس عليه رقية، وسكنة وحميدة وعاتكة وباقي المدالي، ركبهم بعزلة يركبون بمهانة، تدري هالايتام من اخويا حسين امانه، ومن نمشي يا جبريل امشي انت ورانا، خوف طفل يوقع اذا من محمل يمين. شلون يوم هذا على زينب التفتت العمر بن سعد، يا عمر يا عمر دفنت قتلاك وتركت الحسين على بوغاء كربلاء، هذا اليوم جهزوا النياق للنساء 80 علوية، أركبوهم على ظهور نياق عجف بلا غطاء ولا وطاء. أمر عمر بن سعد بأن يركب الرجال بنات رسول الله، اجتمعوا الرجال حول النساء، قالت زينب ما تريدون؟ قالوا هذا أمر الأمير أن نركب النساء على نياق رسول على النياق العجف. قالت سود الله وجهك يا عمر بن سعد، أتأمر الرجال الأجانب أن يركبوا بنات رسول الله؟ هذول بنات الخدر، هذول بنات العفة، أأمرهم أن يتنحوا ونحن نركب بعضنا بعضا. تدري ايش سوت زينب؟ عمرها 58 سنة، وشافت البارحة ليلة 11 محرم وليلة العاشر ما نامت. السيد الخوئي يقول لما أصبح يوم 11 ولا الشعر سوداء برأس زينب، أصبح شعرها أبيض. وقفت زينب يم كل ناقة تنادي بأسماء النساء واحدة واحدة وتركبهن للناقة. رباب أركبت الرباب، ليلى أم كلثوم ركبت جميع البنات، وما بقى إلا الإمام زين العابدين وزينب. التفتت لزينب قالت ولدي علي تعال أصعد أركبك على ظهر الناقة، أنت عليل أنت مريض. قالها عما زينب إذا ركبتيني من الذي يركبك أنت على ظهر الناقة؟ اختنقت زينب بعبرتها، صارت تتلفت يمينا وشمالا. قالها ما بك يا عم زينب؟ قالت أنا رايحة العباس قاعدة. وركب جفوفه فوق زنده، وقل الحرم طاحن بشده. قالها عم تعالي أنا أركبك. ثنى ركبته وهو يرتجف من الضعف والألم. صعدت زينب أركبها، سقط هو على الأرض على التراب، فلما رأوه اجتمعوا عليه، هذا يرفس الإمام وهذا يضربه بالسوط. أركبوه على ظهر الناقة. اجوا العمر بن سعد قالوا هذا الشاب علي المريض يتمايل يمينا وشمالا، ما نفعل؟
قال اربطوا يديه ورجليه بالسلاسل والأغلال إلى بطن الناقة. قيدوا الإمام بالسلاسل والأغلال. سمعنا العليل يباشرونا، ما شفنا عليل يقيدونا، وبنياق هزل يركبونا. مروا بالنساء، خذوهم مروا بيهم على القتلى، مروا بيهم على الصرعى، على الشهداء. كل وحدة شافت ابنها وشافت أخوها وصارت تصرخ: عم زينب شوفي ابني، عم زينب شوفي ولدي. زينب التفتت الإمام زين العابدين قالت له: ولدي علي شوف كل الأجساد، هذا نايم على ظهره، هذا على يمينه، هذا على شماله، بس الحسين مكبوب على وجهه. لما رأت الحسين على التراب نادت جداه: يا رسول الله، صلى عليك مليك السماء، هذا حسين بالعراء، مسلوب العمامة والرداء، ونساؤك سبايا. أرادت أن تلقي بنفسها على جسد الحسين. قالها: عم ارحمي ضعف حالي. عم زينب، إذا نزلت من الذي يركبك الناقة؟ قالت: أريد أودع أخوي الحسين. قال: ودعيه من على ظهر الناقة. التفتت لزينب قالت: خويا لا تقول ما عندك مروة، ولا تقول ضيعت الأخوة، أنا مأخوذة يا حسين قوة. خويا تدري الشمر بيا ايش سوى خويا بساطة علمتوني تلوى. جاه الجواب من الحسين: لا تكثري عتبك وانا جثة بلا راس، راسي قبالك والجسد بالخيل ينداس. شاش اسوي يا حسين؟ روح الشريعة بلشي تشوفين. عباس يقدر على النهضة ويسل سيفه البتار. قالت: لو خيروني يا خليص بقيت وياك، أقعد لعد راسك يا نور العين وانعاك، لكني لو ظليت من يبرى اليتاماك، ولو طوح الحادي وحدب هاي الضعين، صديت إلى المسنات والعبرة جرية، وصاحت يا حامي الضعن زينب سبيه، عقب الخدر للشام يردوني هدية، يلي جبتني قوم ردني للمدينة. زينب ما نزلت من على ظهر الناقة، لكن سكينة ألقت بنفسها على صدر الحسين وهي تنادي: أبا حسين أيتموني بعدك، أبا حسين ضربوني بالسياط، أبا حسين رأيت عمتي زينب تضرب بكعب الرمح ليلة البارحة.
وإذا بالنداء من منحر الحسين: سكينة أبلغي شيعتي عني السلام، نوحوا على المظلوم، نوحوا على المظلوم، نوحوا على المظلوم. ابنيتي سكينة بلغي واجب تحياتي، بلغي سلام لشيعتي واشكي ظلاماتي، نوحوا على المظلوم. قولي لهم نصبوا العزاء ونوحوا على المذبوح، واقضوا عزاكم باللطم وايامكم بالنوح، نوحوا على المظلوم. اسمع شي يقول لك الحسين: لا تخبريهم بالشمر يوم على صدري، داس بنعاله وركز البتار في نحري، نوحوا على المظلوم. بعد يا سكينة لا تخبريهم بالأعوجية ايش سوت بحالي، داست على صدري وسكنة شافت أحوالي، نوحوا على المظلوم، نوحوا على كلما أرادوا رفع سكينة ما استطاعوا، تعلقت بأبيها، جروها جرا، وإذا بيد الحسين ارتفعت، صارت على ظهر سكينة، احتضن سكينة. آجركم الله. بينما هي كذلك وإذا بيد الحسين صارت على ظهر سكينة، نادى الشمر: يا قوم، حتى يرفع الحسين يده عن سكينة اضربوها بالسياط. فصاروا يضربونها بالسياط ويجرونها من على جسد الحسين. بو يا خيمة خيمة أثار الأبو يا ناس خيمة، والله حريمة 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 يفيع على بناته وحريمة. يا ياب والله هضيمة هضيمة هضيمة، نصير من زغر يتيمة. أبعدوا سكينة. وآخر وداع من زينب، وأسألكم الدعاء. وقفت زينب نظرة أخيرة للحسين،
حرق الخيم يا حسين ما خلى لنا حال، وحريمكم فتت عقلها وحريمكم ذوب قلبها. حرق الخيام والله ما ظل لنا جلد لركوب الجمال، ولا غمضت عيني ولا ساعة من الليل. يردونا نسافر يا بعد أهلي ونخليك، يا ليت من قبل السفر نقعد نواريك. هذا الفراق وين يا ابن أمي نلاقيك، لا تقول خلتني العزيزة بغير تكفين، لا تقول عني سافر وما ودعاني. راحوا خواتي وللقبر ما شيعوني، يا ريتهم وياك بالبار يدفنوني، ولا روح حسرة ميسرة فوق المهازي. أحم الضائعات بعدك ضعنا في يد النائبات، حسرى بوادي يا الله يا الله يا الله. جزاكم الله خير، شاركت العزاء، لبست السواد، بكيت، هنيئا لكم. إن شاء الله محسوبة عند الزهراء، تجون يوم القيامة بشفاعة الزهراء بواسطة الزهراء، تناديكم ادخلوها بسلام آمنين قبل كل الخلق وقبل كل الملأ. انت عليك طمغة الحسين، لك شفاعة الحسين. ويقول الشاعر، يقول على ظهري أشيل كتابي واتخطى الخلق يا ناس، وأدور بالحشر شافع لحتى تنقطع الأنفاس. شفيعي كلكم تعرفوه مثل ما أحد ينقاس، شفيعي بالصدر مصيوب جثة يوقف بلا راس. إن شاء الله هناك تلقاك الحسين وبيده يدخلك للجنة، محسوبة عند الزهراء هاي الدمعات وهاي العزاء. إلهي بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، يا الله بالحسين الشهيد اغفر ذنوبنا يا الله، استر عيوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اقض حوائج المحتاجين، أد دين كل مدين، رد كل غريب إلى وطنه سالما غانما. اشف وعافي جميع المرضى يا الله، بمريض كربلاء زين العابدين. عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان، واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. وإلى أرواح موتى المؤمنين والمؤمنات وموتى الحاضرين والمؤسسين الفاتحة تسبقها صلوات.